اذا عندي روبوت بيمشي على اربع اطراف، عم جرب حركته تكون تشبه حركة حيوان معين بيمشي على اربع اطراف. شو اللي بيميز ال legged robot؟ ال legged robots بيميزهم انه كثير اصعب من غير انواع robots. ليش؟ لانه في كمان integration معقد، اهم شيء فيه هو ال mechanics، اللي هو we study the way these robots move، وكمان متعلق بال biomimetics مثل ما سبقت وقلت. الاساس التعقيد بهذا المجال هو ال real time integration، انه انا وقت بده يكون عندي روبوت بده يمشي على ال legs، whether two legs or four legs or six legs، ما بتفرق، بدي بدقة اقدر احسب كل placement of each foot of this robot. يعني هال placement كثير بدها شغل، بدها real time decision making، وكمان بتتغير حسب اذا هالروبوت عم يمشي على ارض مسطحة، رطبه، جافة، صلبه، وعره، كله هيدا بيتغير، بيغير كل شيء بال design، بال control algorithm اللي بنستعمله.